كلنا عارفين إن البحار والمحيطات مليانة بالأسرار والعجائب، وكل لما ننزل تحت في الأعماق الأسرار دي بتزيد. على بعد حوالي 1500 متر من سطح البحر وفي الأعماق موجود كائن عجيب جدا قاعد يصطاد سمك بسنارة. الكائن ده بقى هو سمكة أبو الشص أو أنجلر فيش، وفي بعض الأحيان بيسموه شيطان البحر. أهلا بيكم، أنا كابتن ماجد، والحلقة ده هنتكلم عن المخلوق ده. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل فيديو هنقدمه. أنجلر فيش هي واحدة من أسماك الأعماق اللي بيختفي فيها الضوء تماما، وبتلجأ السمكة دي لعملية إنتاج الضوء كوسيلة لجذب الفرائس لحد عندها. السمكة دي بتعيش غالبا عند سواحل أوروبا وشمال أفريقيا في المياه الضحلة اللي بتبعد حوالي 500 متر من الساحل. طول أسماك الأنجلر فيش ممكن يوصل لمترين كاملين، أما في المتوسط بيتراوح من متر لمتر ونص، ووزنها بيوصل لأكتر من 40 كيلو جرام، ده في حين إن حجم الذكر بيكون أقل من كده. والحجم الضخم ده للأنثى بيخليها من أضخم أنواع السمك البحري، بالإضافة لأن رأس السمكة دي كبيرة جدا ومسطحة ومزودة بفم عريض موجود فيه صفين من الأسنان المدببة. استمدت السمكة دي تسميتها واللي هي أبو الشص من الطعم الموجود على الرأس، وده عبارة عن بروز في مقدمة الرأس، وده شبه الطعم اللي بيحطوه في شص السنارة. بس الغريب في طعم السمكة دي انه بينور لوحده. الانجلر فيش لها اسلوب عجيب في الصيد، وبيساعدها في ده الطعم الموجود لها على الرأس. بتستخدم الطعم ده بقى زي سنارة تجذب بيه الفرايس ناحيتها، والأماكن اللي بتعيش فيها السمكة دي بتكون ظلام تام، فبتقدر إنها تنتج الضوء في الطعم ده. والفريسة بحسن نية أول لما بتشوف الضوء بتمشي ناحيته، ما تعرفش بقى إن السمكة دي مدبرة لها كمين. ومن الحاجات اللي بتساعدها برضه في الصيد إنها بتكون دافنة نفسها في رمل القاع، وبتكون مثبتة نفسها تماما، وكل اللي عليها انها تحرك الزعنفة بتاعة الضوء دي، وبكده هي بتجذب الفرايس ناحيتها. واول لما تقرب منها هوب، والحركة دي بقى بتكون سريعة جدا لدرجة انك ممكن ما تشوفهاش بعينك المجردة. الضوء اللي بتنتجه السمكة دي بيكون بمساعدة نوع من البكتيريا الموجودة في الطعم. وجود البكتيريا دي مش بس مفيد للسمكة، بل ان البكتيريا نفسها بتستفيد كمان، يعني بمبدأ فيد واستفيد. السمكة بتدي البكتيريا الامان والغذاء علشان البكتيريا تساعد السمكة دي في الصيد عن طريق انتاج الضوء. ايوه، يعني بعد الهري ده كله ايه اللي مميز في البكتيريا دي علشان يخليها تنتج الضوء؟ البكتيريا دي بتحتوي على مركب اسمه اللوسفرين، وده مركب عضوي لما بيرتبط بالاكسجين التفاعل ده بقى بينتج عنه ضوء، وده في وجود انزيم اللوسفراز اللي من خلاله بيتم التفاعل ده. فكل لما يرتبط جزيء اكسجين بالمركب العضوي اللي هو اسمه اللوسفرين بينتج الضوء، وهكذا علشان يفضل الطعم منور كده لاصطياد الفرائس وجذب الذكور. عملية انتاج الضوء دي بتكون مقتصرة بس على الانثى، والذكر بيكون زيه زي اي فريسة بينجذب ناحية الضوء وخلاص. ولان الذكر ما بيقدرش ينتج الضوء وبالتالي ما بيقدرش يكفي نفسه في عملية التغذية، فبيلاقيها طبعا فرصة انه بعد ما يشارك في عملية التزاوج مع الانثى بيلتصق بيها ويبدأ ياخد الغذاء بتاعه منها، واللي في يوم من الايام لما بتحتاج تعمل نسل جديد بتتخلص من الذكر في اي مكان. بعد عملية التزاوج بقى الانثى بتضع اعداد من البيض بيتراوح من 1,300,000 بيضة ل3 مليون بيضة، والنوع ده من الاسماك بيصنف انه غير مهدد بالانقراض بالرغم من عمليات الصيد الجائر اللي بيتعرض لها، واللي بيقدر اعداد صيد السمك ده في اوروبا بس من 40 ل 60 الف طن سنويا. في نهاية الحلقة لو عجبتكم ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل فيديو هنقدمه. سلام.